جسر لندن. بيمشي على هذا الجسر يومياً 40,000 شخص. نحن هلا في وسط ساحة فيكتوريا. القصة بتعيش أكثر من صاحبها. التأثير اللي طلع من هذا الأثر أثر على العالم كله. من ضرائبنا تعيش بهذا المستوى من الرفاهية وبهذا المستوى. صح في عرب بكل مكان، بس ولكن غيرنا وجينا على الأوتيل هذا. بنصح أي شخص أي شاب يعني يجي ويعيش فترة هون. هذا أرخص سوبر ماركت ممكن تشتري منه أغراض وفيه كل شيء بتحتاجه وكتير رخيص كتير ممتاز. الحلو فيه لما بتفوت بتلاقي كل شيء فيه. هو قصر باكنغهام. يمكن بدنا تيكت اصلا لنفوت لجوا ونحن ما حاجزين اي تيكت. نحن هلا في وسط ساحة فيكتوريا، قصر باكنغهام. طبعا في حكمة مشهورة بتقول القصة بتعيش أكثر من صاحبها، فهذا أكبر مثال. هذا القصر رح نحكي عن قصة هيك صغيرة بتعبر، أنا بشوفها معبرة كثير ومؤثرة وبتشرح بالفعل المعنى الحقيقي لقيمة الأشياء والتاريخ وحتى القصص وحتى الأشخاص وأعمالهم في التاريخ. إذا جيت لهون سألت حالك سؤال، الملكة هون ولا لا؟ اطلع على فوق القصر فوق. إذا كان علم جاك يونيون المملكة المتحدة مرفوع علم بريطانيا فمعناته الملكة ما هون، بس إذا كان العلم الملكي مرفوع فمعناته الملكة بالداخل. بعض الناس طبعا ما بعرف على أي أساسات قيمت هذا القصر بمليار مليار ونص. المبلغ تافه إذا فكرت فيه، مبلغ تافه. أي شخص ديكتاتور أو تاجر مخدرات، أي شخص معه مصاري ممكن يشتريه، بس فكر انت بالقيمه الحقيقيه للقصر. لا انا هي الحجاره ولا الاشكال ولا حتى الرسومات ولا حتى الصور. القيمه الحقيقيه تبعه بتجي من الاشخاص اللي صنعوا التاريخ، الأحداث، المدى اللي عاشوا، التأثير اللي طلع من هذا القصر أثر على العالم كله. وفي مقولة بتقول إذا صاحب القصة مات القصة ما بتموت. والتاريخ اللي عمله هذا القصر رح تضل على ملايين السنين، رح تكون محفورة بذاكرة العالم. نحن هلأ أمام قصر باكنغهام الشهير للملكة فيكتوريا الأولى ملكة بريطانيا، وهذا هو نفس القصر اللي عاشت فيه الأميرة ديانا. اليوم هذا القصر صار معلم سياحي، صارت كل الناس تزوره بعد احتجاجات من المواطنين البريطانيين. يعني لما طلعوا قالوا إنه بما إنه نحن كلياتنا شعب واحد ومستوى معيشة واحدة، طلعوا قالوا إنه ليش للعائلة المالكة من ضرائبنا تعيش بهذا المستوى من الرفاهية وبهذا المستوى من المعيشة؟ يعني ليش ما تعيش مثل تقريبا المواطنين العاديين في بريطانيا؟ بما إنه نحن دافعين ضرائب لنا الحق بتقرير اتجاه ضرائبنا. ليش للعائلة تفوت وتطلع وتاكل وتشرب وتعيش بمستوى وهي أصلا ما بتتجاوز تقريبا 10-15 فرد؟ ليش ندفع هاي الضرائب؟ ليش ليصرفوا كل هالمصاريف بما أنهم كمان هن بس 10 أشخاص؟ فبعد ذلك قررت الحكومة وقررت العائلة المالكة في بريطانيا تنتقل على مكان تاني أبسط من هذا عادي، وتخلي هذا المكان للسواح يعني يجوا يزوروه كأنه معلم سياحي. وهو بالفعل قصر قديم جدا ورح نزوره نحن كمان، رح نفوت عليه. اليوم ما في تذاكر، اليوم من المساء رح ناخذ تذكرة مشان بكره نفوت. هون الواجهة الأمامية للقصر وهي هي الساحة، ومن الطرف الثاني الحديقة الملكية والغرف الملكية وكل شيء تابع للقصر. طبعا هون كمان كان ممنوع أصلا يفوت غير المالكين، بس ولكن عامة الشعب كان ممكن تمشي بهي الحديقة اللي هون. مقابل القصر هي حديقة جرين بارك المشهورة في لندن وبريطانيا. يعني على فكرة هاي العادة موجودة حتى عند البريطانيين، يعني ما بوقف على الإشارة بمشوا عادي. اليوم جو كأنه مطر. مشان نصحى أول شيء لازم ناخذ فنجان قهوة. نروح شو اسم الماركة هاي كانت نسيت. رح نروح ناخذ أول شيء فنجان قهوة. صباح الخير. هلا نحن رحنا جبنا قهوة ستاربكس مشان نصحصح. أخذنا الباص اللي طابقين. طبعا في نوعين منه، النوع اللي بيكون بس للسواح بيكون 45 باوند للساعة، وفي هذا الباص المواصلات العادي. والمواصلات هون بشكل عام يعني جيدة، موجودة 24 ساعة وكل دقيقة بيجي باص، كل دقيقة تقريبا بيجي باص جديد. لما بيكون هيك عندك باصات على مدار ال 24 ساعة تخليك دائما برا، تصور قد ما فيك وين ما بدك تروح، لأنه في كل مكان قطارات وباصات كل دقيقة تقريبا، في أكثر من باص واحد على مدى 24 ساعة كله. والمدينة هي تقريبا فيها أغلب المحلات سوبر ماركت تفتح 24 ساعة
هاي اول مره انا بشوف هيك 24 ساعه، محلات كبيره يعني مو محلات كيوسك صغيره. بالطابق الفوقان ما في غيري انا وواحد ثاني، وهذاك الثاني كمان زعلان كانه افريقي. اكثر شيء عجبني انا هو الانجليزي، في كل مكان العالم تحكي انجليزي وانا انجليزيتي ضعيفه شوي، فاذا واحد ضل هون فتره خلى شي شهرين ثلاث شهور ممكن يصير بيرفكت تقريبا بالانجليزي اذا هو عنده مؤسس يعني ولو شوي انجليزي. انا عندي اساس الانجليزي، فثلاث شهور هون ممكن تخليك رائع بالانجليزي. انا مجرد انا صار لي هلا يومين هون تذكرت اغلب الكلمات اللي ما كنت اصلا استعملها من فتره كثير طويله. لازم ننزل هون. ثانك يو. نزلنا هلا من الباص بدنا نروح. نسيت انا ما طلعت الخريطه منيح ولا راحت علي المحطه، بس مو بعيده، هو تقريبا كل 200 متر بيوقف بمحطه. خلينا نحكي شوي على موضوع الاسعار وعلى موضوع الناس هون. هلا هون الناس من اول ما جيت عم بيطب الترايبود صار 1000 مرة من أول ما جيت. خلينا نحكي شوي عن الوضع هون. هلا أنا أول ما جيت كنت بدي أجي بالطيارة، بعدين من كتر ما نصحوني أجي بالباخرة جيت بالباخرة، لأنه الباخرة كان بالفعل يعني نصيحة جيدة. قطعنا من طرف الفرنسي لطرف لندن، كان الوضع رائع جدا. وبالنسبة للوضع هون خليني أفوت فورا على موضوع الهوستل والأوتيل. للأسف كان سيء، موقعه جيد جدا، شفت على الإنترنت وشفت الصور كان ممتاز جدا، وسعره كان تقريبا متوسط ما انه رخيص يعني. موقعه جيد بس ولكن من جوا اذا ما فت لجوا ما فيك تعرف، من جوا كان سيء يعني. منيح بس حجزت 3 ايام لانه صاير معي هذا الموضوع من قبل، حاجز انا قبل كان تقريبا يعني سيء. هلا هو نظيف وكل شيء بس ولكن قديم وما فيه خدمات منيح، لهالشيء انا شايفه سيء. وبالنسبه للاسعار بشكل عام هون غاليه نوعا ما ورخيصه، يعني اللي عايش باوروبا تقريبا نفس اسعار المانيا ولا هولندا ولا السويد وهي الدول، بس اغلى شيء بسيط لانه الباوند طلع اغلى من اليورو. انا فكرت الباوند ارخص من اليورو. وبالنسبه للشعب هون لانه لندن فيها كثير غرباء، وبالنسبه للافارقه مستلمين كل الاعمال هون، كله من شوفير الباص لحتى الشرطه كلياتهم افارقه، كلياتهم بيحكوا انجليزي. هي جنوب افريقيا بتحكي انجليزي كثير منيح، وكل مكان هون افارقه. والشعب البريطاني هون اللي انا شفته وتعاملت معه كان جيد جدا، تعاملوا كثير منيح. بس في ناس بتقول انه في عنصريه، بس يمكن العنصريه بالمناطق اللي جوا اللي ما فيها غرباء كثير، يعني بسمعوا من الاعلانات وبسمعوا من التلفزيون بيكونوا عنصريين او هن بالاساس عنصريين ما بعرف. بس لندن كلندن ما في عنصريه اصلا، ما في فرصه لتكون عنصري فيها لانه كلياتها غرباء. يعني عم اقول لك من شوفير الباص لحتى الشرطي لحتى الزبال كلياتهم افارقه، يعني كلياتهم من جايين من بلاد عربيه وافريقيه ثانيه وصينيين. هينا ننطلق هلا. ونصيحه كثير مهمه لكل واحد بده يجي لهون ويعيش يجرب العيشه هون. انا امبارح رحت جربت واشتريت الاكل من السوبر ماركت، فرق كثير كبير لانه اكلت اول امبارح بمطعم دفعت 50 باوند على الوجبه، كانت وجبه منيحه شوي. ولكن بالماركت بحاول اصور لكم كمان لانه اشتريت وما صورت ما قدرت اصور. اشتريت تقريبا اكل يومين ب 20 باوند او اقل، يعني ممكن يكفيني كمان الاكل 3 ايام ب 20 باوند بس. انا اصلا ليش عملت هيك؟ عم بحاول اجرب كل شيء لانه مفكر مشان لغتي الانجليزيه قويه وتصير اقوى حابب اجي واخذ كورس هون 3 اشهر، فلذلك عم بجرب. رح اطول هون كمان شوي لانه بعدها بدي احاول اخذ الكورس هون واقوي انجليزيتي، لانه انجليزيتي سيئه بالاخص لما بسافر تحتاج انجليزي كثير كثير كثير، وانا انجليزيتي يعني بمشي حالي ولكن ما أنا جيده للمناقشه. لازم اعمل كورس كمان هون، والكورسات هون افضل شيء لانه بتتعلم بسرعه، محيطك كله انجليزي. انا عملت بالمانيا كذا كورس تستفيد ولكن مو مثل هون. هلا صار لي 4 ايام هون 3 ايام حسيت انه انجليزيتي تحسنت يعني، وتذكرت الاشياء اللي ما كنت متذكرها بالانجليزي. بعد ما كنا بالاوتيل الاول لحسن الحظ غيرت، من برا كان ممتاز ومكانه رائع جدا، بس ولكن غيرنا وجينا على الاوتيل هذا. هون افضل بكثير. دائما خذوا اذا بدك تاخذوا لقيتوا شيء رخيص خذوه لمده يوم او يومين، لانه اذا بتاخذوا اكثر مشكله ما بتقدروا تطلعوا بدون ما تخسروا مصاري. انا حجزت 3 ايام هنيك بعدين غيرته وعملت حجز ثاني هون افضل بكثير. وبعدين بالاخير طلع السعر هذا افضل من هذاك، خدمات افضل وهو كل شيء فيه احسن من هذاك. بدنا نروح من هون على ستوكويل اسم المنطقة، ومن هنيك رح ناخذ باص ثاني نفس الباص هذا طابقين، رح نروح على جسر لندن، الجسر الشهير تبع لندن. هو بعيد عن قلب العاصمة لندن، هي لندن كتير كبيرة بس هو بعيد عن مركز المدينة أو بعيد عن المكان اللي أنا أخذ فيه الأوتيل. وبصراحة الجو كتير مناسب للشباب وللدراسة وللحياة. بنصح أي شخص أي شاب يعني يجي ويعيش فترة هون. الإنجليزي لازم تحتاج الإنجليزي، إلا لازم إنجليزي ولو شوي، بالأخص لندن كلها أجانب يعني. This train terminates
هلا واقفين على ضفاف نهر التايم امام سفينه HMS اللي عاشت ضمن الحرب العالميه الثانيه، واللي كانت اقوى سفن حربيه في العالم كلياته بهذاك الوقت بسبب مدافعها القويه اللي هي 9 انش تقريبا، ومحطوطه من ايام الحرب العالميه الثانيه لهلا بوسط نهر التايمز بجانب جسر لندن الكبير او جسر البرج الضخم الشهير. بلفاست هي احد اقوى سلاح بريطانيا في الحرب العالميه الثانيه، كانت من نشأة بريطانيا مشهوره جدا بالقوات البحريه القويه جدا اللي بتدرب اغلب قوات البحريه العالميه، لانه اصلا بريطانيا الاقوى سلاح عندها هو السلاح البحري، لانه بريطانيا كلياتها مجرد جزيره فبتحتاج قوات بحريه بشكل كبير. هذا هو جسر لندن الشهير، بيمر أو بيمشي على هذا الجسر يوميا حسب الإحصاءات تبع البلدية 40,000 شخص. هذا الجسر له تاريخ عريق جدا، تمت عليه عدة تعديلات، وأهم القادة اللي عدلوا عليه بالتاريخ هو ريتشارد قلب الأسد. بالطرف الثاني برج لندن هو كمان قلعة كانت كمان سواها ريتشارد قلب الأسد، سواها كان هو بس للأحصنة والمشي، بعدين سووه للسيارات بعد صناعة السيارات. طبعا رح نروح على الطرف الثاني وناخذ تفاصيل أكثر عن الموضوع. انبنى في الأساس بسنة 1066 للميلاد كجزء من غزو النورمان لإنجلترا، وفي سنة 1078 أمر ويليام الفاتح ببناء البرج الأبيض اللي على الطرف الثاني اللي اسمه قلعة البرج، وصار رمز لقهر الأسرة الحاكمة في لندن، الأسرة الجديدة. وبحلول سنة 1100 استخدم القلعة هي كسجن، مع أنه ما كان هو الهدف الأساسي منها. كمان العائلة الملكية استخدمت القلعة على الطرف الثاني كسكن لها كقصر ملكي، وسووا عدة توسعات على البرج في القدم. وأشهر الأشخاص اللي عملوا تعديلات على الجسر ريتشارد قلب الأسد وهنري الثالث وحتى إدوارد الأول في سنة 1200 وسنة 1300. ومن وقتها الجسر على حاله هيك، بس بعملوا شوية ترميمات وتحسينات عليه كل كم سنة. صار لي هلا 4 ايام عم بحاول اضل اكثر، فراح نروح على السوبر ماركت، وغيرنا الاوتيل كمان يكون في مطبخ، لانه اول اوتيل ما كان في مطبخ. راح نروح على سوبر ماركت ناخذ اكل ونطبخه لحالنا، لانه دائما بالمطعم مشكله، فقررت اروح واشتري اكل لحالي، ومو طبخ نظامي، يعني شغلات جاهزه واكلها افضل. اكيد تعبان لانه طول الوقت مشي. هون خساره انك تاخذ باص بكل هاي المناطق الحلوه، يعني لازم تقعد وتمشي، وافضل من انك تاخذ باص وقطار سريع كثير وزحمه كثير، يعني ما رح تلحق تشوف شيء وانت بالباص. هذا ارخص سوبر ماركت ممكن تشتري منه اغراض، وفيه كل شيء بتحتاجه وكثير رخيص كثير ممتاز. طبعا ما فيه كاشير، كلياته عن طريق البطاقه وكل شيء الكتروني يعني. بس ما بعرف سينس بيرس، ما بعرف شو اسمه، هلا بتقراوا اسمه. افضل سوبر ماركت فيكم تشتروا منه وارخص شيء. الحلو فيه لما بتفوت بتلاقي كل شيء فيه رخيص تقريبا، وفي عليه عروض فيكم دائما، يعني اوريدي الشيء رح تاخذ. انا باخذ مثلا سلطه فواكه هون على 1 يورو 30 باوند مدري سنت. هذا امبارح زيتون كمان. اليوم رح ناخذ بس هدول، لانه بالبيت كمان انا اخذ كثير اغراض، فلنشوف قديش رح يطلع سعرهم هدول. الو الو سر طلع حقهم 8 يورو بس، ندفع بالكارت. طبعا اخذت اكل انا ليومين امبارح تقريبا كان بكفي هدول. هلا بدنا نروح على البيت. غيرت الاوتيل من الساعه 3 لازم نعمل تشيك ان، يعني نسجل الدخول، وانا وصلت تقريبا الساعه كانت 11، فلازم نروح نغير نظبط امورنا اليوم ونعمل خطه بكره. استنونا بكره. سلام. رح اروح اجهز فيديو بكره. هذا هو الباص.